السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا في لا كونسوليداسيون دو لا لونغ، يعني غادي نقوموا بالتقويه ديال التعلمات اللي اكتسبنا في الغرامير والكونجيغيزون في الحصص الماضيه. اذا هدف ديال حنايا دابا في الوحده السادسه، الاسبوع الثاني، الصفحه رقم 176. عندنا نبداو بلا غرامير. غادي نكملوا لي زادجيكتيف بوسيسيف دو. درنا لي زادجيكتيف بوسيسيف 1، دابا لي زادجيكتيف بوسيسيف 2. ايدونتيفيي، يعني نفس الهدف ديال الدرس اللي فات. ايدونتيفيي اوتيليزي لي زادجيكتيف بوسيسيف، يعني نتعرف ونستعمل لي زادجيكتيف بوسيسيف. جو مو رابيل، اتذكر. كومبليت لا ريغل، يعني غادي نكملوا القاعده اللي ديجا كنا درناها، يعني هي بحال غادي نراجعوها. لادجيكتيف بوسيسيف انديك، يعني انديك ا كي ابارتيان، يعني لادجيكتيف بوسيسيف يعني كيبين لينا ا كي ابارتيان، يعني شكون اللي كيملك. ا كي ابارتيان لو نون كيل اكومباني، يعني لو نون كيل اكومباني. بحال دابا غادي نقول ما ريغل، يعني راه ديك ما كتبين بان ديك لا ريغل راه ديالي انا. الا قلت تا ريغل يعني ديك تا راه كتبين بان لا ريغل راه ديالك انت. اكي ابارتيان شكون اللي كيملك داك الحاجه اللي حنا كنهضروا عليها. كيل اكومباني il est toujours placé avant لو نون، دائما كيكون هو قبل من لو نون. يعني ملي كنقول ما ريغل مون ستيلو مون كارطابل كنديرها قبل لو نون دائما. وهنايا غادي نديروا واحد المراجعه لداكشي اللي شفنا. اذا عندنا في لي زادجيكتيف بوسيسيف. اذا مثلا غادي نديروا مراجعه. عندنا مثلا الا كانت عندي غير حاجه وحده مثلا اون ريغل. مثلا عندي هنايا اون ريغل. هاد لا ريغل هادي الا كانت غير ديال شخص واحد، هاد لا ريغل ديال شخص اللي هو واحد. اذا هنايا كنقولوا اذا هاد لا ريغل هادي فهي فيمينا، مؤنث. اذا ديال شخص واحد. الا كانت ديالي انا شنو غادي نقول؟ ما ريغل. علاش؟ لانها مؤنث. الا كانت ديالك انت غادي نقول تا ريغل، اولا ديالك انتي. الا كانت ديالو هو اولا ديالها غادي نقول سا ريغل. دابا هنايا هضرنا على لو فيمينا سينغولي، يعني فيمينا مفرد، غير حاجه وحده. دابا الا كانت عندنا مثلا عندنا ان كايي، مثلا عندنا كايي غير حاجه وحده حتى هي ديال شخص واحد. هذا شخص واحد. اذا هاد الكايي فهو ماسكولين، يعني مذكر. اذا هنا الا كانت هنايا بوغ لو كايي غادي نقولوا مون كايي الا كان ديالي. الا كان ديالك غادي نقول طون كايي. الا كان ديالو اولا ديالها غادي نقول سون كايي. يعني هنايا دفتري، عفوا دفتري، دفترك او دفترك، دفتره او دفترها. دابا غادي نشوفوا بقاش نستعملوا عاوتاني. عندنا مي و تي و سي، وعندنا عاوتاني نو و فو و لور، وعندنا نوتر و فوتر و لور. يعني هادو شي مرات كي يتخلطوا شي شويه، غادي نحاولوا نوضحوهم. اذا هنايا الا كانت عندي مثلا حاجه وحده، مثلا عندي هنايا ان ليفر ديال، يعني هنايا عندي ديال بزاف ديال الاشخاص. ان ليفر ديال بزاف ديال الاشخاص، ماشي ديال شخص واحد. ان ليفر ديال بزاف ديال الاشخاص. اذا شنو غادي نقول؟ غادي نقول يعني الا كان ديالنا حنايا هاد لو ليفر هذا ديالنا، غادي نقول نوتر ليفر.
هو كتاب ولكن ديالنا حنا كاملين، نوتر ليفغ يعني كتابنا. الا كان يعني ديالكم غادي نقول فوتر ليفغ، هو الكتاب ديالكم يعني كتابكم. الا كان ديالهم، هذا الكتاب هذا ديالهم هما، غادي نقول لور ليفغ يعني كتابهم او كتابهن الا كانوا بنات. اذا هذا شفنا يعني الا كانت عندي حاجه وحده ديال بزاف ديال الاشخاص. دابا الا كانوا عندي بزاف ديال الكتب ديال غير شخص واحد، هذا شخص واحد. اذا شنو غادي نستعمل؟ الا كانوا يعني هاد الكتب هادو اللي كانوا دياولي انا، غادي نقول مي ليفغ. عفوا هنايا مي ليفغ، يعني هنايا غادي نديرو لو اس ديال لو بلوريال. علاش؟ حيت عندي هنايا بزاف ديال الكتب مي ليفغ. الا كانوا هاد الكتب هادو دياولك انت اولا دياولك انتي، غادي نقولوا تي ليفغ. يعني هنايا كتبي، هنايا كتبك او كتبك، هنايا سي ليفغ. الا كانوا دياولو اولا دياولها، يعني هنايا كتبها، هاد سي ليفغ كتبها اولا كتبه. دابا هنايا شفنا يعني حاجه وحده ديال بزاف ديال الاشخاص كنستعملوا نوتر فوتر لور، بزاف ديال الحاجات ديال شخص واحد كنستعملوا مي تي سي. دابا غادي نشوفوا بزاف ديال خليوها نيت هنايا، غادي نستعملوا بزاف، نديرو هكذايا. يعني الا كان عندنا بزاف ديال الاشياء، يعني بزاف ديال الكتب مثلا، نبقاو في الكتب، بزاف ديال الكتب ديال بزاف ديال الاشخاص، مجموعه من الاشخاص، اكثر من واحد. اذا هنايا شنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل نو ليفغ، يعني كتبنا عاوتاني الا كانوا هاد الكتب ديالكم نتوما، غادي نقولوا فو، عفوا فو ليفغ. يعني كتبكم او كتبكن الا كنتو بنات. الا كانوا عاوتاني هاد الكتب هادو ديال بزاف، يعني ديالهم هما، هاد الكتب ديالهم هما يعني ديال شي ولاد ولا ديال شي بنات، غادي نقولوا لور افيك اس، غنزيد الاس، لور ليفغ يعني الكتب ديالهم، يعني كتبهم او كتبهن. هاد لور هنايا بالاس لان عندي بزاف ديال الكتب، هنايا درنا لور غير بلا اس لان عندي غير كتاب واحد. اذا دابا هنا فرقنا فوقاش نديرو نوتر فوتر لور، فوقاش نديرو مي و تي و سي، وفوقاش نديرو نو و فو و لور. دابا غادي نقدروا باش نجاوبوا على الاسئله اللي عندنا. جو مونطرين، اتدرب. complète les phrases avec les adjectifs possessifs qui conviennent. غادي نكملوا هاد لي فراز هادو بلي زادجيكتيف بوسيسيف اللي غادي يناسبوهم هاد لي زادجيكتيف اللي شفنا دابا. جو سوي اون فاكونس يعني انا في عطله. شي عندي هنايا طونط هي غير وحده، يعني بحال عمتي اولا خالتي هي غير وحده وديالي انا، دونك شي ما طونط يعني عمتي او خالتي. maison est très grande يعني المنزل ديالها sa maison، إن sa كنقولوا une maison ça est féminin. sa maison est très grande. il y a de belles fleurs يعني كاينين أزهار جميلة dans son jardin لأن jardin يعني في الحديقة ديالها، يعني الجاردان سي ماسكولين دونك اون فا ميتر son jardin.
elle m'a laissé utiliser يعني خلتني نستعمل ça balançoire الأرجوحة ديالها ça balançoire. أيمن est en vacances avec يعني أيمن في عطلة avec ses cousines يعني بنات عمو أو لا بنات خالته avec ses cousines حيت هما بزاف ديال واحد كوزين يعني ديال واحد كنستعمل سي كوزين يعني هنايا باجاج سون اون ديزوردر يعني الباجاج ديالهم اون ديزوردر يعني كاع ما مرتبش. الباجاج ديال من ديالهم هما ديال ايمن اي سي كوزين دونك غادي نستعملوا لور افيك اس. علاش؟ لان عندي الباجاج باجاج في الجمع وديالهم هما يعني غادي نستعمل لور افيك اس. لو باجاج سون اون ديزوردر. هنايا عاوتاني فيتمون الملابس ديال من ديالهم هما والملابس في الجمع ديال ايمن اي سي كوزين دونك هنايا غادي نستعمل لور حتى هنايا افيك اس. لور فيتمون سون سال يعني الملابس ديالهم هما مسخين اي هنايا ارجون راها غير مفرد سينغوليي ديال من ديالهم هما لور ارجون غادي نستعمل ما غاديش ندير الاس لان ارجون راها سينغوليي. لور ارجون دو بوش est dispersé un peu partout. leur argent de poche يعني المصروف ديال الجيب ديالهم est dispersé un peu partout يعني مشتت في كل مكان. c'est ma sœur et moi يعني أنا وأختي nous avons beaucoup de chance car يعني عندنا بزاف عندنا الحظ عندنا الكثير من الحظ car nous pouvons compter sur يعني لأننا نقدروا نعتمدوا على من sur nos parents لأن يعني نقدروا نعتمدوا على والدينا لأن عندنا حنا بزاف وحتى والدينا حتى هما يعني أكثر من واحد sur nos parents. هنايا مير غير وحده دونك غادي نديرو notre mère est toujours attentive يعني الام ديالنا دائما منتبهه او مهتمه ا نو بوزوان الاحتياجات ديالنا يعني toujours attentive à nos besoins يعني مهتمه او حريصه على الاحتياجات ديالنا على احتياجاتنا à nos besoins. notre لأنه هو غير واحد notre père يعني الأب ديالنا هو غير واحد ولكن ديالنا دونك غادي نستعملو notre père s'occupe aussi de nous يعني الأب ديالنا كيهتم بينا حتى هو s'occupe aussi de nous chaque fois qu'il le peut يعني في كل مرة كيقدر كيهتم بينا chaque fois qu'il le peut. هنايا notre famille est très heureuse يعني هي غير فامي غير وحده يعني الأسرة ديالنا سعيدة جدا الأسرة ديالنا هي وحده وديالنا كاملين يعني غادي نستعملو notre famille est très heureuse. دابا ندوزو la conjugaison objectif conjuguer des verbes au passé composé avec l'auxiliaire avoir. إذا شفنا l'auxiliaire avoir 1 le passé composé avec l'auxiliaire avoir 1 دابا غادي نشوفو le passé composé avec l'auxiliaire avoir 2. je me rappelle أتذكر complète la règle غادي نكملوا القاعده اللي فايتين شفناها يعني هنايا غير كنتذكروا le passé composé est utilisé pour raconter un événement او يعني لو باسي كومبوزي كنستعملوه باش نعاودو على شي حدث او باسي يعني في الماضي. il est formé de l'auxiliaire يعني منين كيتكون من l'auxiliaire avoir كنديرو l'auxiliaire avoir
conjuguer هذاك l'auxiliaire avoir كنصرفوه فين كنصرفوه conjuguer au présent كنصرفوا l'auxiliaire avoir في البريزون يعني كنقولوا j'ai tu as il a nous avons vous avez ils ont et du participe passé du verbe conjugué ou كنزيدوا عليه le participe passé participe passé du verbe conjugué كنزيدوا عليه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب اللي حنايا باغيين نصرفوه في الباسي كومبوزي. je m'entraîne اتدرب écris correctement écris les verbes au passé composé يعني غادي نكتبوا هاد لي فيرب اونتر بارونتيز غادي نكتبوهم نصرفوهم في لو باسي كومبوزي بطبيعه الحال مع لوكسيليير avoir. l'année dernière يعني السنه الماضيه vous عندنا le verbe visiter donc هذا c'est un verbe du premier groupe. قلنا بان les verbes du premier groupe كنديروا لهم في البارتيسيب باسي e accent donc vous avez غادي نديروا l'auxiliaire avoir اللي هو vous avez ونزيدوا le participe passé اللي هو visiter ونديروا e accent à la fin. علاش؟ لان هذا c'est un verbe du premier groupe. قلنا les verbes du premier groupe كنديروا لهم e accent. l'année dernière vous avez visité la tour Eiffel à Paris يعني السنة الماضية نتوما زرتوا la tour Eiffel في باريس. pour leur première visite au Maroc هنايا يعني في الزيارة الأولى ديالهم في المغرب سي توريست يعني هاد السياح عندنا le verbe choisir. le verbe choisir c'est un verbe du deuxième groupe. هذا un verbe du deuxième groupe لأن كنقولوا nous choisissons. donc ces touristes بحال عندنا هنايا ils donc ils ont donc ces touristes ont choisi. le verbe du deuxième groupe كنديروا لهم i à la fin كنحيدوا r وكنخليو i. ont choisi de faire le circuit du sud. de faire le circuit du sud يعني انهم اختاروا باش يديروا واحد الخط ديال مجموعه ديال المدن اللي كاينين في الجنوب يعني باش يزوروا واحد المجموعه ديال المدن اللي كاينين في الجنوب. hier البارح nous عندنا le verbe prendre. nous avons لان هنايا غادي نديروا le verbe l'auxiliaire avoir avant و le participe passé ديال le verbe prendre شفناه هو pris. nous avons pris avec s ما كيتبدلش دائما j'ai pris tu as pris nous avons pris دائما هاد le participe passé كيبقى هنايا هاد شوازي حتى هو ما كيتبدلش مع جميع الضمائر. j'ai choisi كتبقى هاد i j'ai visité كتبقى هكا tu as visité il a visité nous avons visité دائما كيبقى هاد البارتيسيب باسي visité choisi et pris. nous avons pris. هكذا كنكونوا سالينا صفحه رقم 176 الغرامير ولا كونجوغازون وانتهت هاد الحصه هذه. الى الحصه المقبله ان شاء الله. كنتمنى تشتركوا معايا في القناه اللي مازال ما اشتركش وتخليوا لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم والا كان شي حاجه ما واضحاش نوضحوها والا كان شي درس اللي نتوما باغيينه تخليوه ليا في الكومونتير ونديرو ان شاء الله.